واش راني ندير؟ راني نحي في les suprêmes تاع orange هكذايا. دوك واش دير؟ تقطعها، شوف حكمتني قطعتها déjà، تقطعها منا، تقطعها منا، ومن بعد كي تقشر، تقشر à vif، صافي دير القشرة وتنحي معاها morceau. هادي بعد ما تزيستيها، كي تزيستي l'orange ديالك كدايا باش ما تبرديش ال zeste، تقدر تخدم بها هكذايا. ومن بعد تدخل تشوف كاين الابيض دائما هدايا اللي تشوفو لي séparer البراج، تدخل معاه غير هكايا برك نحيه. تقدر تقلبو من هنايا وتجيبو complet هكايا كي تكون طايبه bien، ولا تقدر تضرب هكايا، تزيد تروح ديها ال deuxième وتضرب هكايا. صباعك هذا الكبير دائما هنا، صباعك الكبير قطع bien، لازم يكون موس قاطع. hop هكايا تقدر تقلب منا ولا تقدر تجيبو تقاطع سوا سوا هكايا. voilà hop hop hop. ما تبرديش ال jus ديالك، عصرو كاع هنايا هكايا. ال jus كاع هادوما نعصرهم انا دايما هنايا باش ما نبرديهمش. les suprêmes ديالك décorer بيهم، ديرهم dans une salade، خدمهم شابين، فهمني. تقدر ديرهم في قلب dessert كيما راني حاب ندير، في قلب كاطو، تقدر تقطعهم شابين هكا، ديرهم فوق الطبسي ديالك هكذا في ثلاثة فوق الطبسي، حاجة شابة. voilà voilà، باش ما ينشفولكش كذا تقدر تقارديهم في ال jus تاعهم ومن بعد. voilà petite astuce برك تاع les suprêmes d'orange، citron، كاع les agrumes تقدروا تخدموا بهم هكا.